Les filles، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ Alors نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. صراحة غبرت شوية على اليوتيوب، ولكن راه vraiment في هاد les derniers mois ديال الصيف، ولا في هاد les premiers mois ديال الصيف plutôt، في هاد les premiers mois ديال الصيف vraiment كيكون الجو خايب، الحراره الحراره. البنات، هانتوما شوفوا، هذا ولا هو la tenue ديالي officielle، وقت ما تدورو غادي تلقاوني غير بهاد القشابات، حيت راه ما يمكنش. لبستي السروال كتزيري، لبستي هذا، المهم كاين. Alors البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، نتمنى الصيف عندكم كيدوز مزيان معكم، مع عائلاتكم، مع وليداتكم، ونتمنى دائما نتلاقاو على خير. زعما الصيف صراحة كيبغي الطاقة، كيبغي الجهد، الله يقدرنا عليه والله يدوزو بخير وعلى خير. صراحة فيه السفر، فيه الضحك، فيه النشاط، ولكن en même temps كيكون فيه la fatigue، la fatigue تتلاقى بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات عندهم. donc هادشي اللي كيجعلني انا شوية نغبر على اليوتيوب، غير شوية ديال العيا، stress، الدار كتبغي حتى هي الجهد، كتبغي الطاقه، وما كتبقاش عندنا الطاقه. pour نكون معكم صريحه، في الصيف ما كيبقاش الطاقة للدار، كتبقاش ديك الطاقة وديك l'énergie باش تنوضي وتجمعي وتخملي وديري، كديري كلشي بزز. Bref، الحمد لله على كل حال. الانسان خاصو يحمد الله سبحانه وتعالى في جميع الاحوال وعلى كل الاحوال. حنا حامدين الله وشاكرينه على جميع الاحوال وعلى كل الاحوال، ونتمنى ربي يعطينا يرزقنا غير صحتنا وسلامتنا ونكون ويخلينا ويخليكم على خير ان شاء الله. Alors البنات، في هاد la vidéo كنتلاقى معكم. صراحة انا ما عرفتش هاد la vidéo واش غيكون فيه غير هادشي اولا نقدر نزيد لكم فيها شي حاجة اخرى، mais المهم قلت غادي نشعل الكاميرا وغادي ندير معكم هاد la vidéo، يكون فيها اللي بغى يكون. المهم جات صغير، جات قصيرة مزيان، جات طويلة مزيان، درت لكم غير هادشي it's okay، درت لكم حاجات اخرين راه مزيان. Donc صراحة خرجت هاد ال week-end هذا. Donc حنا اليوم، انا كنهضر معكم، حنا اليوم في شهر، يعني في le début ديال le mois 7. خرجت داكشي على حساب كنوجد لواحد ال voyage، وهذا غنديرو، وكانوا خاصني شي حويجات لهذا السفر ومشيت ناخذهم. اول حاجة بغيت ندير معكم واحد le haul. عرفتكم نتوما كيعجبكم بزاف هاد les hauls، كيعجبكم الواحد ي partager معكم الحاجة، les bons plans والحويجات اللي الواحد يقدر ما يعني ما يكونش عارفهم او اللي يسهى عليهم. والواحد راه مع بحال هاد les vidéos كيتفكر اشنو خصو، كيتفكر اشنو كنحتاجو في السفر، كيحتاج اشنو كيحتاج في les produits de beauté، les produits de protection solaire، les produits. Donc البنات، بلا ما غنكثر عليكم، le haul ça va être غير des produits هكا cosmétiques. La première chose صراحة اللي خرجت ناخدها هي هذه، تقادات لي انا هذه، ما كتخطانيش هذه، راه كنستعملها depuis زعما X temps، راه ça fait longtemps، très très longtemps انا كنستعمل هذه. الصراحة الله يعمر ليها هاد black and white، ماشي ال rose. ال rose راه ريحتها ما كتعجبنيش، كتجيني بحال شي ريحه شي صابونه، ما j'aime pas. و حتى l'efficacité je pense pas تكون efficace بحال هادي. هادي صراحة رائعة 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 رائعه، ما تنقدرش نبدل. كنمشي كنبقى واقفة في هذيك ال rayon ديال هاد les déodorants حتى تنعيا وكناخذ. Donc هادي اول حاجه، الا ما كنتوش عارفين شنو تاخذوا فهي سيروا خذوها. ثاني حاجة خديت هاد الحليب هذا ديال So Fresh. غتقول لي شنو هذا So Fresh Cosmétique؟ تقولي لي هاد الحليب اش من c'est quel labo؟ وما معروفش. هاد ال labo هذا يلاه جابوه المرجان dernièrement، بدا بزاف كي exposer les produits ديالو. صراحة جربت من عندهم واحد ال gommage ديال الكافي، c'était vraiment parmi les meilleurs scrubs، parmi les meilleurs gommages اللي خديت. رائع زعما بدون مجامله، غزال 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 غزال، واعر. عرفتي vraiment مع كديريه، مع كتغسلي وجهك، كتحسي هكا وجهك نقي، وحتى دوك les points noirs اللي كيكونوا هنايا sur le nez، هاد البلايص هادو، دوك les points noirs، les points blancs، كاع داكشي، كاع دوك les impuretés، كاع داك التخربيق، كيوليو لك وجهك رطيطب وهكا تيدير. هادشي اللي شجعني على هاد la marque. ومشيت صراحة انا غير par hasard ولقيتهم جابوا هاد les produits ديالهم ديال زعما pour l'été. Alors خديت هذا So Fresh. هذا سميتو sunscreen، هذا sunscreen spray. كديريه سميتو، هانتوما غتشوفوا، كديريه. Bon, OK, alors هذا sunscreen spray كديريه على حساب le corps ديالك. نشوف، هذا ماشي، je pense pas pour le visage. انا le visage déjà عندي l'écran ديالي. Je pense كديريه partout، ولكن انا راه عندي l'écran solaire ديالي، donc هذا غنستعملو غير le corps. عندي ديال الوجه، كناخد كندير normalement Eucerin، الله يعمرها دار، le degré d'absorption ديال Eucerin زوينه، كتعجبني. وهذا pour le corps، والريحه ديالو فن. عرفتي البارح جربت الريحة ديالو، vraiment فن، غزال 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 غزال، فن صراحه، حمقني. وراه فيه résistant à l'eau، فيه protection système UVA UVB، فيه 200 ml. ها نتوما، صراحة زوين et anti-taches، ما تيديرش les taches وداكشي في الحوايج. فيه تا هو SPF 50+، protège et hydrate. هذا ça protège et ça hydrate en même temps. هادشي اللي كاين. Donc هذا خديت sunscreen ديال le corps، d'accord. Deuxième chose, troisième chose، خديت هاد So Fresh. هادي حتى هي ديال نفس la marque، d'accord. Donc revenons à la même marque، خديت هاد So Fresh crème solaire très haute protection، حتى هو ديال SPF 50. هذا باش عجبني، حيت هانتوما كتبين hydratant et matifiant، donc ما كيبقاش لك هكا مجلخ et en même temps ça hydrate. وانا صراحة مع زعما l'exposition soleil، سوا في الطوموبيل اولا في la piscine ولا في la plage، كيعجبني يكون سميتو l'écran. هذا خديتو غير au cas où، حيت Eucerin je pense que قربت تسالالي، وقلت حيت لقيت هاد la marque فيها حتى l'écran، قلت pourquoi pas نجرب، الا عجبتني نبقى ناخدها. وحتى le prix ديالهم هي très raisonnable. هادي je pense خديتها بشي ما بين 49 درهم و 59 درهم. هادي خديتها حتى هي ما بين 69 درهم و 79 درهم هذا، ولكن نشوف ال flacon قداش. هاد l'écran هادي قلت لكم ça hydrate et en même temps écran solaire et il contient de la vitamine E, résistant aussi à l'eau et la protection فيها ديال UVA et ديال UVB، d'accord. وفيها 50 ml. ال flacon كتجي بحال هكا، نوريكم، تجي على شكل tube، le tube ديالها داير بحال هكا، d'accord. Donc هادي فيها 50 ml. غنجربها هادي، غنجربو غنعرض عليكم، d'accord. الريحة ديالها صراحة ما عرفتش كي دايره، ماشي مسدوده. Je préfère نخلي هادشي مسدود، كنت مع الصفر وداكشي، نقدر ما نحتاجهاش دابا نحلها وتمشي تفقلي وداكشي. هادي الريحة ديالها واعره. الا كانت عندهم نفس الريحه، يعني هاد خدامين زعما بنفس le produit، عندهم نفس الريحة في les produits ديالهم، فراه sont magnifiques صراحه. واحد الريحة فنه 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 فنه. الناس اللي غيمشيو للمرجان سيروا جربوه وردوا عليا الخبر عافاكم. وهذا تا هو غنجربو نرد عليكم الخبر au niveau de la protection aussi. هاد l'écran je pense خديت واحد l'écran اخرى، هادي حتى هي solaire، هادي écran solaire حتى هي SPF 50. هادي hydrate حتى هي et protège، هادي فيها hydratant et protecteur en même temps et aussi solaire anti-âge. هادي زايدين هاد la bande هنايا ديال l'anti-âge بالنسبة للناس اللي فايتين 25 سنة الفوق، ولا نقولوا à partir كاع de on peut dire 28 ans. المهم انا خديتو على حساب les rides كي قلت لكم، بغيت نجربو حتى هو. À l'acide hyaluronique هو et de la vitamine E. هذا فيه que de la vitamine E. بجوجهم غنجربهم وغنرجع لكم اخبار. هادي je pense حتى هي ما فايتاش 59 49 درهم بجوجهم، d'accord. Et تبقى le choix ديالكم نتوما، donc à vous de voir اش من écran solaire. حتى هما عندهم les mêmes caractéristiques presque، حتى هما عندهم حتى هي résistant à l'eau et فيها ال protection، le système de protection ديالها UVA UVB، d'accord. Donc هادشي اللي كاين. هادي 50 ml، d'accord. هادي 50 ml، هادي كبر منها، هادي 60 ml. Et le tube ديالها كيجي بحال هكا، attends، كيجي بحال هكا. شتي كي دايره؟ هادي je pense كتحل. رائع الريحة. ناري البنات على ريحه فيها غزاله ريحتي، كتحسي ب la fraîcheur، كتحسي بالبحر، كتحسي ب tout ce qui est زوين كتحسي به. Voilà، donc هادي هي اسميتو، هادي هي l'écran. تجي عندها هاد la forme très cute. عجبني هاد le tube ديالها، شتي كي داير؟ Très cute. Donc هادي le tube ديالها مختلفة على الاخرى وكبر منها، فيها 60، oui، 60 ml، الاخرى فيها 50 ml. D'accord، quoi d'autre؟ اخر، voilà، خديت هاد ال protecteur de chaleur. هاد le protecteur de chaleur هذا خديتو ديال la marque Yves Rocher. هادو غير جمعتهم درتهم مع هاد هذا anti-casse. صراحة كنت بغيت ناخذ واحد démêleur ديال Lovea و ب le goût ديال الموناي، حتى هو جاني زوين، ولكن سمعت على هذا بزاف، هذا ديال l'anti-casse، سمعت عليه بزاف ديال les cheveux، ديال les cheveux abîmés. قلت why not ندير هذا. هذا بحال c'est un sérum et en même temps crème، d'accord؟ هو راه عنده ديك la texture ديالو crémeuse، شتي كي داير؟ هو c'est la texture ديالو crémeuse. Donc هذا قال لك هنا sérum fortifiant، قرا لكم، et thermoprotecteur ديال les cheveux abîmés، d'accord؟ Donc هنايا فيه قال لك sans silicone، OK، فيه 94، قال لك 94% ديال les ingrédients sont d'origine naturelle. هادشي اللي كاين فيه، داك l'huile de jojoba الا عرفتوه، bio. Le sérum fortifiant réduit la casse et protège la fibre de la chaleur jusqu'à ديال هنا حتى 230 degrés Celsius. قال لك من 200، l'intervalle entre 230 degrés Celsius et 446 degrés. D'accord؟ هادشي اللي كاين. قال لك appliquer sur les longueurs sèches ou humides. Ne pas rincer en cas de contact avec les yeux et rincer enrichi with organic jojoba oil. هذه la traduction ديال en anglais. So that's all. هذا غنجربو، وسمعت بزاف les retours ديالو، شفت les retours ديالو في تيك توك ديال الناس بزاف كيشكروه. حيت صراحة قبل ما نشري بقيت بزاف كنقلب على les produits اللي غندير. هاد So Fresh انا مقتنعة به بعدا au niveau ديال ال gommage ديالو، و حتى هذاك la crème اولا هذاك l'écran ديال le corps جاني vraiment زوين، d'accord؟ الريحة ديالو فنه، تتفكرك في الريحات ديال l'écran زمان، فاش كنتي تشمي ديك الريحة زوينة هكا ونقيه وزوينه، كتحسي بها زوينة على le corps، ماشي مجهده ولا كضرك في الراس. وهذا ديال l'anti-casse راه تا هو شفت عليه واحد le retour زوين، وان شاء الله نتمنى يكون زوين. هذا كيقولوا بالنسبة للناس اللي عندهم les cheveux ديالهم sèches خصهم يديروا واحد la quantité pas mal محترمه. اما بالنسبة للناس، هذا تقدري ديريه في la piscine، انا شريته على قبل بحال هكا la piscine ولا la plage، كديريه في longueurs cheveux، bien sûr ملي كتفزقي شعرك كديريه في longueurs cheveux باش ما كيتابيماش لك الشعر. بالنسبة للناس كيف قلت لكم اللي كيكون عندهم les cheveux sèches، كديري واحد la quantité اللي هي pas mal، المهم pas mal اللي تتقدك في les longueurs ديالك على حساب شعرك. وبالنسبة للناس اللي كيكون عندهم les cheveux ديالهم gras، يعني عندك سميتو شعرك دهني، ما ديريش واحد la quantité كبيره، غديري غير واحد شوية هنا وهنا صافي، باش الا عمتي ما يتابيما ليك الشعر مع la chaleur ومع داك الماء تاع البحر. That's يعني راه ماشي تهزي وديري واحد تكبيه هنايا واحد تكركريه في يديك ديريه في شعرك، غادي يبقى لك مقلص الا كان دهني، وغادي يولي الشعر هكا، يعني غادي يزيد يولي دهني كتر، غيتزيد لك، غيولي حالته بحال ملصلص، بحال ما غاسلاش. يعني باش يبقى لك زوين ويعطيك ديك la brillance وسميتو، غير شوية هكا في الشعر وديريه في les longueurs ديالك. هادشي اللي كاين، حيت انا شعري صراحة ما باغياش يتابيما لي بالبحر وب la piscine، واليوم ندير حاجة زوينة نتم راجعه كلي محروقة وشعري محروق، d'accord؟ هادشي اللي كاين. Donc هادشي، خلي هادشي نوري لكم à part. لقيت الصرف، شحال زوينين! كنفرح ملي كنلقى شي صرف شاط ليا في شي sachet. Alors وهنايا هذا خداه لي راجلي، قال لك خدا لي Labubu على شكل porte-clés. دخلنا عليكم بالله، واش هذا؟ كيشبه لشي بوبو، شي لابوبو. واش هادي لابوبو؟ هادي مسكينه، هادي اش دخلها في لابوبو؟ لابوبو راه دايرين. هادي مسكينه درويشه كتبان. انا جاتني بحال شي قطيطه ولا شي حاجة cute ولبسوها هاد اللبسه، تبان حلوه، très cute. لابوبو راها دوك السنينه، ما شتي دوك 9 سنين خارجين ولا شحال، ماشي لابوبو. Donc هادشي اللي كاين في هاد le sachet. دابا ندوزو le sachet الاخر ونوريكم شنو خديت فيه. يلا، alors ال sachet الاخر، هادي راه غير هاد ال sachet غير درت فيها حيت جاوني des cadeaux لولدي من اديداس، في واحد كاسكيت وواحد تيشيرت. ودابا جيت نهز ما لقيت ما نهز، وانا نحيد هادوك les trucs، حطيتهم ودرت فيهم هاد، درتهم في هاد ال sachet، درت في هاد les meubles. شوفوا هاد ال cuteness هادي. شوفوا واش لقيت في مرجان. لقيت les mangas اخيرا and finally. عاد شحال كيحمقوا، الله حمقوني. عرفت شحال كنقلب عليهم، شحال وانا كنقلب عليهم في les sites، كنقلب عليهم partout، ما لقيتهمش. Les sites لقيتهم، كي ما عجبنيش هذاك ال décoration ديالهم، soit gris soit ما عجبنيش ديك les couleurs، sont vraiment ennuyants، كيجيبوا النعاس. هادي vivant ديال اللي شي تاع علاقة بالطوموبيل، بحال هكا كنتي مسافرة شحال درتي امي باردة ولا ديال شي jus ديالك ولا شي حاجة وتمشي مقصرة به tout au long ديال الطريق. هذا خديته ب 140 درهم من مرجان. لقيت غير quelques pièces، واحد deux pièces من هنا و deux pièces من، جاتني الشهقه، لقيت deux pièces من هذا و deux pièces من واحد اخر، pièce وحده اخرى من واحد la couleur اخرى، rose je pense. واحد مخربق في دوك الوينات rose وداكشي بزاف بحال الزليج، ما عجبنيش. حتى هما فيه شي deux. المهم لقيت la quantité très limitée، خديت هذا. راه هذا كيجي معاه داك، نوريكم. Donc كيف قلت لكم، الماء كيجي على هذا الشكل، inox، inox من الداخل، d'accord. كيجي ب la paille ديالو هي كبيرة وكيجي بهاد السداده ديالو، كتدخلي هادي لداخل bien sûr بحال هكا، نوريكم. الا ساليتي منها وكتسدي بحال هكا وكيبقى الماء مسدود، d'accord. هادشي اللي كاين. Donc très pratique، عجبني الصراحة بزاف. الله، انا هادي تنخشيها لتحت، كنخاف تضيع ليا حيت مهمه، d'accord. Donc هذا خديتو ب 140 درهم، عجبني. Normalement هذا هما les prix ديالهم، كيديروا 100 تقريبا كاع في les sites. لقيت انا عاديين، ما فيهمش زعما trop de détails زوينين بحال هذا. لقيتهم ب 100 100 و 100 درهم. و pour la livraison راه كل على حسب ال ville اللي انت، تقدر تكون شي 30، مرة 40، مرة 45، ça dépend. Donc بالنسبة لي انا هذا 140 درهم راه ثمن très très raisonnable par rapport quelques زعما d'autres sites اللي كيديروا des prix اللي هما ماشي illogiques، بحال 600 درهم، بحال 700 درهم، ça va pas. ثاني حاجة خديتها، خديت هاد المكاد هذا، خديتو راجلي، حتى هو كيجي زوين. كيجي فيه هاد الطوق، نوريكم، كيجي بحال هكا من الداخل، la couleur ديالو très sympa، فيه هاد ال vert هكا. هانتوما la paille ديالو، وكيجي و la paille كيدار هنايا هاد البلاصه. نقلبو، كيجي في هاد البلاصه. هادشي اللي كاين. ولا ما بغيتيش la paille راه كتحيديها وكتسدي الماء، شتي على بلاصة اللي فيها la paille. هادي حتى هو لقيتو في مرجان، لقيتو ب 59 درهم ولا 60 درهم. شتي شحال زوين، وصراحة la qualité ديالو فنه. حتى هو inox و la marque ديالهم سميتها Cook Concept. انا ما عرفتش واش دايرين d'autres marques ولا شي حاجه، انا قلتها باش زعما الناس اللي مشاو هذا ولقاو شي حاجة اخرى ياخذوا هذا، حيت هذا عجبتني la qualité ديالو. كل مرجان شنو كيجيب وكل بلاصة شنو كيجيبو فيها، d'accord. Donc هذا deuxième mug، وهذا. خديتو لولدي. عرفتي قلبت لي على دوك les verres وداكشي كيكونوا فيهم les pailles، داكشي كيكونوا pratiques بالنسبة لل bébé عنده عام. ما لقيتش، ما لقيتهمش. كيكون فيهم هذيك اللعيبة ضيقه وهاد les pailles كيكونوا، ما لقيت حتى حاجة فيها paille، حتى حاجة فيها paille ما لقيتهاش. و sinon كنت لقيتهم وقيله récemment، كنت لقيتهم في ميفيك، لقيتهم بواحد الثمن باهظ je pense، وانا نزابي عليهم. واش لقيتهم ولا ما لقيتهمش كاع؟ لا لقيتهم، كنت لقيتهم في ميفيك، لكن قال لي واحد الثمن ماشي logique. تخيلوا معايا بحال هكا تقريبا، فيه ديك la paille هكا تيتسد وداكشي، بشي واش 171 ولا 151 ولا، جاني ماشي logique. شوف هذا تبارك الله قداش، 140 درهم. هانتوما راه كبير، شوفوا يدي وشوفوا هذا الماك، هانتوما شوفوا وشوفوا هذا حتى هو شحال زوين وشحال كبير. هذاك اللي غير قد هكا ديال الدراري الصغار حاسبينو ب 150. ما عجبنيش الحال، ما خديتوش صراحه، عند ال prix جاني ماشي raisonnable. وهذا خديتو لولدي، قلت ناخذو ليه ندير ليه فيه عويصير هكا، ندير ليه فيه ميها، حيت كنت خديت ليه ديك l'ensemble ديال السيليكون اللي كيكون فيها l'assiette وكيكون فيها داك ال pot، ماشي ال pot، كيكون فيها، pardon، واحد ال bol، كتكون فيها bol و assiette وكيكون فيها fourchette و cuillère وكيكون فيها ديك ال bavoir ديالهم، كلشي ديال السيليكون. هذيك l'ensemble اللي كنت خديت ليه ولا ال set ولا كتسمى، صافي جاتني هذاك الكويس صغير. انا دابا الولد تبارك الله ديالي راه ملي كيبي ياخذ عصير، نقدر نقول لك هادي يلاه تقدو في العصير، يعني يلاه يشربها كامله. ديك راه يقدي داك الكويس ربع في هادي، يلاه تجي صافي سالا العصير. انا كل ساعة نبقى نعمر نعمر. donc هاديك قلت غنخلي عليه سميتو، وهادي يستعملها pour chaque jour. donc هادشي اللي كاين، ما عرفتش شنو صافي. donc هادشي اللي كاين، donc هما les achats ديالي pour هاد le mois. افتتحت هاد le mois بهاد les achats، وداك le mois اللي فات راه درت لكم واحد ال haul مازال ما حطيتوش. ما عرفتش صراحة واش غنحط هادو ولا غنحط ال haul الاولاني. حتى هو كنت درت فيه واحد ال haul ديال les achats كانوا خاصين للسفر، راه كنت وريتهم لكم، pardon. وهادو كانوا خاصيني، راه درتهم في هاد الشهر. بغيت اقسم ما خرجت فكرت شي حاجة خاصني نحيدها عليا، وهاد les mugs انا لقيتهم غير par hasard وخديتهم. صراحة كانوا بغيتهم، كانوا عاجبيني للسفر ديال الطوموبيل وخديتهم. اما قرعه الماء راه je pense que déjà عندي، كنت خديتها على قبل la salle، هادي déjà شريتها ديال البلاستيك. mais هادي زوينة هكا transport، كان الصهد كان الحرارة كديري فيها des glaçons، كديري فيها شي حاجة وكديها معاك في الطوموبيل سميتو وكتبرد عليك. donc حبيباتي كانوا هادو les achats pour aujourd'hui، وكان هذا هو la vidéo ديالي. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، ما نكونش ثقيلة على القلب. نتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف. عندكم des questions، n'hésitez pas à les poser. خليو لي التساؤلات ديالكم، خليو لي les commentaires ديالكم، les remarques ديالكم، les questions ديالكم. aussi ما تنساوش الا كنتو اول مرة كتشوفوني، معكم امال، ما تنساونيش ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner la chaîne ديالي، و هادشي اللي كاين، that's all. donc باقيين خاصكم d'autres informations، n'hésitez pas à me demander. وهادشي اللي كاين، وربحت في هاد ال haul هذا، في هاد la vidéo ربحت معكم هاد 30 درهم، هاي بحال ربحتوها معايا كامل. حاجة وحده اخرى بغيت نقولها لكم ونصيحة اخيره. دابا الصيف هذا كاين الشمس، كاين الصهد، كاين بزاف الحوايج. متنساوش تهلاو في راسكم، ديروا كاسكات ديالكم، وليداتكم ديروا les casquettes، ديروا l'écran solaire. ما تنساوش la protection، la protection ثم la protection، باش ما تخرجوش على la peau ديالكم. et en même temps ردوا البال الناس اللي كيشدوا الطريق، نتمنى لكم طريق السلامه. وبالنسبة للناس اللي زعما عندهم des vacances، فبشويه عليكم، كل حاجة كتجي في وقتها. donc profitez، profitez، profitez au maximum. Donc bisous، à la prochaine.